حتى لو افترضنا أن إغلاق المعبر كان عفويا. عندما نتحدث مع الصحراء الغربية كدولة، لا نستطيع أن نبرر حراك شعبي من 10 أشخاص أو 15 شخصا في ظل دولة تبرر هذه الدولة أنها ستتدخل عسكريا وتدعم موقفا عفويا. هذا قرار من الجبهة ودفعت الناس دفعا إليه. لا يمكن لموريتانيا أن تقول أن هناك 5 أشخاص مدنيين أطلقوا النار على دولة مجاورة أو ثكنة عسكرية مجاورة. فقط عفوا سيد أوفو، حتى لا يذهب في ظن البعض أننا نقول أن الصحراء الغربية دولة، هو فقط تقول لنفترض في إشارة إلى مسؤولية أيضا جبهة البوليساريو لكل ما يحدث في هذا المعبر، حتى إذا ما قالت أن هذا الحراك عفوي. وأغلق القوس. أنا معك تماما. أنا موقفي الشخصي من الصحراء الغربية لا يمكن أن نسمي هناك صحراء غربية. نحن كموريتانيين نعتبر أنفسنا شعبا صحراويا باعتبار النسبة للمجال. هناك جبهة. الجبهة إغلاقها للمعبر لم يكن عفويا، وإنما كان مخططا له، وهو استفزاز وردة فعل ومحاولة لإحياء القضية، قضية راكدة. هل المحاولة عفوا على المقاطعة، هل محاولة لإحياء القضية ثوري؟ عفوا، هل محاولة لإحياء القضية بعد ما ربما بدا للجبهة وكأنه البساط سحب من تحتها وترى 16 قنصلية وآخرها قنصلية الإمارات؟ أجبني على مسألة القنصليات وخاصة قنصلية الإمارات، هل تعتبرها خطوة في الاتجاه الصحيح ومن حق المغرب فعل ذلك أم لا؟ لو سمحت. أنا مع هيمنة المغرب على أرضه. هذا بالنسبة لي مسلمة. لا أعتبر هذا الكيان قابلا للحياة. أنا بودي أن تكون هناك دولة أيا كانت لهذه الدولة، أو سواء لمن، على غرار الدولة القومية الأوروبية التي منحت الاستقلال لأي مطالبة بالاستقلال، لكن لا توجد مقومات بناء دولة لدى هذا الشعب أو هذه الجبهة. هناك 40 عاما من الصمت، لا بنيت فيها جامعات ولا مدارس ولا تحققت فيها تنمية ولا بنى تحتية، وهذه ليست حركة ثورية وليست دولة قائمة ذات نظام سياسي ووزارات إلى آخره وإدارة. الحركات الثورية في الدول التي تمارس عليها الاحتلال، على سبيل المثال في غزة وغيرها، هناك جامعات، هناك بنى تحتية، هناك اقتصاد، هناك زراعة، هناك تنمية، والناس تقاوم لأنها مؤمنة بأن هناك حق. هذه القضية باهتة جدا، قضية جبهة متآكلة والجبهة تآكلت. كانت قضية الصحراء في السبعينات مختلفة الآن عنها الآن. لا يوجد سند دولي لهذه القضية، فشلت على المستوى السياسي، فشلت. نحن في موريتانيا هم أقرب الناس إلى هذا الشعب. أشكرك. وكان بودنا أن نكون محايدين. دفعنا ثمن الحياد. اليوم تآكلت الشعبية المساندة لدور الحياد التي تبنته الدولة. والدولة، حتى الدولة وضعها هذه الجبهة وضعتها في أقصى اختبار للأعصاب لموقفها المحايد. نحن اليوم في موريتانيا وضعنا. أنا أشكرك واستسمحك لأن الوقت دهمنا. حتى أريد أن أعلق فقط أخيرا باختصار لو سمحت. فقط ملاحظة أخيرة. من صالح الموريتانيين، كل موريتاني اليوم سواء في السلطة أو في غيرها، حتى لو لم يعلن ذلك من ناحية السلطة لأنها ملزمة ببروتوكول الحياد، ليس هناك موريتاني لا يعي اليوم أن هناك مصلحة، أن المصلحة الموريتانية تقتضي وجود حدود جغرافية مباشرة مع المغرب، لأن مصالحنا مع المغرب لا تقارن بمصالحنا مع أي دولة مجاورة. سيد أوفو، فقط تسمح لي أن أحيل الكلمة لضيفي في الجانب المقابل.